لك فيه، والله الا مسخر لك فيه. هذا التريكو هذا والله الا ال client اللي شي لبسو، ال client ديالنا اللي شي عندنا المحل هو اللي شي لقى هذا الشيء هذا. ماشي اي بلاصة غتلقى فيها بحال هاد الستيلات المنقيين. شوف تبارك الله، شوف موديلات، يا سلام، عندنا فيهم الاشكال والانواع. بالنسبة للدري الصغير، عندك الا عندك شي دري صغير، عندنا تا هما هاد الموديلات تبارك الله، oversize هما بالاشكال وبالانواع. راه ديما الجديد، تواصلوا معنا، ديما الجديد. انا نعم سيدي، ها موديل اخر عاوتاني، هذا 4 سنين هذا. شوف كي داير، ما عمرك كتشوف 4 سنين oversize. ها تريكو 4 سنين oversize. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب. بغيتي ensemble ات، بغيتي سراول، بغيتي اي حاجة ليك انت ولا لولدك، تواصل معايا في الواتساب وما يكون خاطرك ومرحبا بك. ال client ديالنا ensemble هاي ديال ديك العيد اللي فات ونصولديو، بقات فيها شي قياسات قلال هي صيفيه. بالنسبة لنوريك، خليك معايا في الفيديو. انا نعم سيدي، حيد هذه بحال هكا، ها هي قميجه.